هي مش هتعرف تمشي صديقي، هي ما تعرف، هي ما تقول، هي دور. تعالى انت تجيب انت عايزين دور. ماشي بس صح اللي جاي افوت عليه والله القرف واحد الروحه والطلعه والرجعه صعبه علينا. اقول الروحه والرجعه صعبه علينا من وراء الازدحامات هذه مضروبه. ادري قبالي بس احنا بعيدين عنه، احنا مسجلين بالعجل. تكسي ترجع الحرم شلون باص العفو. ان شاء الله. الله راح اصور لك